سلام، وهذه الرفيسه بغيت نشاركها معكم، كتجي لذيذة بزاف وما كاينش اللي ما كتعجبوش. المهم كنديروا طرف ديال الدجاج والكميه اللي بغيتو، وكنقطعوا البصله. انا درت هنا زوج بصلات، وكنزيدو الثومه، درت ثومه صاينه وحكيت شويه، ودرت زيت الزيتون او الزيت البلدية وشوية الملحة وشوية البزار وشوية السكنجبير وشوية الخرقوم وشوية ديال السمن. وانتم السيدات الغير الحوامل يقدروا يديروا راس الحانوت ولا المساخن والحلبه. هنا انا ما درتهمش، درت شوية الزعفران كيف ما شفتوا، زدت الربيع مقطع، نتوما سواء مربط سواء مقطع ديروا اللي كيعجبكم، وشوية ديال العدس. تقدروا ترطبوه في الليل حسن باش ما تحيدش القشرة ملي يكون كيطيب. صافي، وها الرفيسه تاعتنا واجدة، وكنحمر داك الدجاج من بعد ما كيطيب. وهنايا المسمن déjà واجد عندي، وكيف العادة ما تنساوش ال partage. بسلامه.